هسألك سؤال، ايه اكتر حاجة الراجل بيصرف فلوسه عليها وهو بيكون راضي؟ النسوان. ازاي؟ ابكت عليها وهي بقى تخليني انا احس ان انا مبكت عليها بفلوسها، فاهم؟ يعني حنيه. ايه ابكت دي؟ ايوه بكت عليها، خليها بقى تحسسني ايه معنى ابكت؟ معلش انا مش عارفه المعنى. ترجم. اصرف عليها يعني، يعني انت بتحب تصرف عليها عشان ايه؟ عشان بقى هي بقى تديني بقى حنيه، تديني حب، تديني اي حاجه. يعني مقابل الفلوس حنيه وحب، ايوه. مش عشان انت مش جاي معاك ان انت بتحبها مثلا. لا ما انا ممكن ما اكونش بحبها بس بصرف عليها. ايه ده؟ هترضى تصرف على واحده مش بتحبها؟ عادي. عادي. ايوه. ايه الرجاله دي؟ ايه ايه امتى اخر مره خرجت مع بنت؟ اخر مره خرجت مع بنت؟ لا كان من 3 اسابيع كده. طب صرفت كام؟ صرفت بتاع 800 900 جنيه. جبت بيها شايف مش انت 200 جنيه؟ لا جبت بيها ايه كان ساعتها؟ ليا كان ليا وليها يعني اكل جبت ايه؟